بسم الله الرحمن الرحيم. السلام على أهل لا إله إلا الله من أهل لا إله إلا الله يا أهل لا إله إلا الله بحق لا إله إلا الله. كيف وجدتم قول لا إله إلا الله من لا إله إلا الله يا لا إله إلا الله بحق لا إله إلا الله. اغفر لمن قال لا إله إلا الله واحشرنا في زمرة من قال لا إله إلا الله. محمد رسول الله علي ولي الله. اللهم صل على محمد وآل محمد